قلتي حنا ماشي شيعة. كتعرفوا حسن نصر الله؟ تلاقيتي به شي مرة؟ انا عضو في المؤتمر القومي العربي. حنا بدينا نطيحوا في داك الشيء ديال عضو في المؤتمر القومي الاسلامي، عضو في المؤتمر الدولي لدعم الانتفاضه، عضو في المؤتمر الدولي ديال دعم القدس. المهم انت كتبحث في المؤتمرات وكنمشي بحكم انني عضو من هاد الاعضاء المؤتمرات، ومنهم ان المؤتمرات كنت من المؤسسين ديالها بحال مؤتمر القدس. مزيان. طبعا في بيروت كاين كما حدث مع كل المغاربة اللي كيمشيو لمثل هذه المؤتمرات او غير هذه المؤتمرات، كتكون المناسبات كنتلاقى بالسيد حسن نصر الله. شحال تلاقيتي معه مرة؟ مرة او جوج، لان كتعرف l'agenda ديال السيد نصر الله، ولكن تلاقيت به مع الاخوة المغاربة، كنا كنمشيو وفد. شكون كان؟ فيه الاستاذ الرميد، فيه الاستاذ العدل والحريات، هي فيه الاستاذ عبد الصمد بن الكبير، فيه الاستاذ السفياني، فيه الاستاذ ارسلان، فيه يعني كنا كنمشيو وفد، الوفد المغربي كيتم استدعاؤه لا من طرف العلماء السنة ولا من طرف العلماء الشيعة ولا من طرف. واش كيقول لكم حسن نصر الله؟ واش كتقولوا ليه؟ حسن نصر الله اش غادي يقول؟ واش غنقولوا له؟ وبالله عليك، واش راجل اللي يعني دقائقه محسوبة، يعني تحركاته محسوبة، غادي نجلس يعاود لنا ونعاود له. كتكون في اطار الاستقبال ديال الوفود اللي كانت كتمشي، يعني اما البروتوكول وصافي. بروتوكول.